هذوما مواجهات المنتخبات العربية في دور ال16 الكأس افريقيا 2025. شوفوا، تونس ومالي، مصر والبنين، المغرب وتنزانيا، الجزائر والكونغو الديمقراطية. به، اذا كان كل منتخب عربي، تونس، مصر، المغرب، الجزائر، يفوزوا معناها في المباريات نتاعهم الكل ويكملوا عنا النسق هذايا، عندنا chance كبيره، chance كبيرة باش يكون نصف النهائي عربي شمال افريقي والنهائي كيف كيف عربي شمال افريقي. معناها عادي نجموا نكونوا معناها ما نعرفش نصف النهائي تونس المغرب، ممكن مصر الجزائر كيف كيف. معناها المهم نعرف كيفاش، المهم باش يكونوا في النصف النهائي، نجم يكون نصف النهائي عربي، معناها باش نشوفوا لاول مرة ممكن في التاريخ، اول مرة في تاريخ كاس افريقيا النصف النهائي والنهائي بالطريقة هذه، عربي شمال افريقي، تونس، مصر، المغرب، الجزائر. شنو هو اقوى من هكا؟ ان شاء الله. ساعة قبل كل شيء نتمناو الفوز لتونس، خاطر هي اول مباراة باش نشوفوا بها مع نفتتحوا دور 16، وان شاء الله كيف كيف تفوز مصر، وان شاء الله المغرب، وان شاء الله بالطبيعة الجزائر. ان شاء الله يا ربي الكلهم يفوزوا، وان شاء الله نشوفوا نصف نهائي ونهائي بطعم شمال افريقي عربي.